ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم زورا اسيستونت فارماسي. هذه لاشين ديالي موند فارماسيوتيك زورا. اليوم جيت ندوي فواحد الموضوع اللي كنشوفو كيدوي فيه بزاف ديال البنات، بزاف كيسولوا فيه، بزاف كيقلبوا على هاد الحوايج. اليوم باغيت ندوي على المكملات الغذائيه او الفيتامينات. انا ماشي الفيديو ديالي ماشي بغيت نقول لكم كيفاش نولي سمينه في 5 ايام، كيفاش نغلاض ونزيد في الوزن في واحد المده ديال 1 موا ولا 2 موا. لا بالعكس، هادو فواتح ديال الشهيه بالنسبه للناس اللي سي با دابيتي الماكله، ومكملات فيه مكملات غذائيه اباز دو فيتامين. وهاد لي فيتامين ولا هاد السيرويات ولا هاد لي كومبريمي اللي هما كياخدوهم بزاف ديال الناس هما احسن من داكشي الاخر. اش كيمشيو الناس الاغلبيه كيمشيو لي كورتيكويد، لي كورتيزون، كيمشيو لي سيرو ديال لالرجي. وهادو كلهم شنو كيديروا؟ كينفخوا ما بين الجلد وما بين اللحم، كينفخوا ما بيناتهم، وكيبان لك الانسان كيبان لك الواحد غليظ ووارم، وراه هادو غير دوك لي كورتيزون كيبقاو كيتجمعوا في الذات ديالنا، كيخمروا لينا الذات. اما بالنسبه لهاد لي فيتامين هادو اللي سولوا عليهم بزاف ديال البنات، داكشي قررت ندير عليهم فيديو احسن ما نبقى كل مره ننزلهم غير في لي طوف. لا، احسن باش نبين شنو هما الميزات ديالهم وشنو هما الايجابيات ديالهم. انا ما كنظنش عندهم سلبيات، حيت هما مكملات غذائيه اللي اباز ديال لي فيتامين. من هاد المكملات الغذائيه جوج اللي عن تجربه شخصيه، كاينين هاد الجوج هما كيف كيكونوا فيتاتين ودينافيت. ما تبانش، كنظن ما تبانش الكتابه مزيان على قبل الكاميرا مقلوبه. المهم هما كيجيو على هاد الشكل. دينافيت اللي فيه 14 فيتامين، وفيه لا فينوغري، ليفير دو بيير، لي فيتامين A، فيتامين B1، فيتامين B2، B5، B6، B9، les vitamines B12 à base de vitamine C et vitamine D et vitamine E اللي هو مزيان لابو، مزيان للبشره. وحتى وبالنسبه للشهيه هادو مكملات غذائيه كيكملوا لك لي فيتامين اللي خاصينك في الذات، وعاد كيزيدوك الشهيه. اذا كان ما كانش عندك لابيتي ديال الماكله، راه فيهم اباز دو لا فينيغر اللي فيهم الحلبه. واذا سمعتي الحلبه راه ماشي غادي تخرج لك الريحه ديالها في الذات ديالك ولا شي حاجه. الحلبه يعني مزيانين هاد الجوج. انا الصراحه كاينين هادو، كاين دينافيت، فيتاتين، كاين اوروستون، كاين نيوراكس، كاين فيتالوكس، فيتانويكس، كاين ابيتي، كاين ابينات، كاينين بزاف، فوربيتيل، كاينين بزاف ولكن كلهم يعني دوك اللي كيكونوا اباز ديال لافينيك وفيتامينات، يعني ما فيهم حتى شي مواد اخرى. كاينين بزاف ديال البنات اللي كيمشيو ياخذوا بحال بيرنابول، كياخذوا ابيتين، انتينوريكس، تريزوريكس. هادو كلهم راه سون دي ميديكامون ديال لالرجي، يعني الاصل ديالهم ديال لالرجي. يعني بالنسبه لشي حد اللي عنده غير شي مشكل ضعف في القلب ولا شي حاجه، راه يقدروا الله يحفظ يقتلوه ولا يديروا ليه شي مشكل. وكيديروا تسريع ديال دقات القلب، ما كيخلوش عند الانسان الجهد، ما كتبقاش عنده لا فورس ولا القوه باش يدير، باش يخدم، باش يقرا. شحال من واحد يعني كيبقى عطيها غير الناس، كيولي صافي غير الناس. غير هادوك يقدر ياخدهم شي حد اللي عنده مال دو سومي، يقدر ياخدهم، ولكن ياخدهم غير واحد المده حتى يتعدل النعاس ديالو. هما كيفتحوا الشهيه شويه، ولكن هما خطرين على الصحه. هادو كيفتحوا الشهيه ما كيديروش النعاس، وكيزيدوا لا في التركيز. عندهم كيزيدوا في التركيز، كيزيدوا كينوروا البشره، كيزيدوك لي فيتامين اللي خاصين. زياده على انهم مكملات غذائيه صراحه رائعين زوينين، كيقووا الظفار، كيقووا الشعر، يعني فيتامينات متكامله. وكل واحد كيف قلت لكم، هذا دينافيت هذا راه فيه 14 فيتامين اي مينيرون اسونتيال، والاخر فيه 11 فيتامين
دو مينيرون اسونتيال، يعني راه مزيانه صراحه الا كانوا بهذوك الفيتامينات ومكملات غذائيه واعرين وصراحه غزالين. يعني كنصحكم بحال هادو، ما كنصحكمش بهاد الانواع بالضبط، انا ماشي كندير الاشهار ولا شي حاجه، انا غير بغيت نوضح هاد النقطه. يعني ما كنصحش بهاد النوع بالضبط. تقدر تاخذ اي نوع، تمشي لا فارماسي ولا اي صيدليه قريبه لك، بارا كيكون عندها هادو، تمشي غتقول لها تعطيك لي سيرو دابيتي ولا لي كومبريمي دابيتي اللي كيكونوا اباز ديال لا فينيغ اللي مزيانه اللي كتفتح الشهيه، ويكونوا فيهم دي فيتامين، يعني دي فيتامين ودي مينيرال اسونتيال. هذيك راه مزيانه شويه باش كتكمل لك النمو ديالك. وهادو راه يقدر تاخدهم المراه اللي كترضع، ما عندهم حتى شي خطوره، بالعكس كينفعوها، كيزيدوا في الحليب، كينفعوها هي، كينفعوا البيبي. تقدر تاخدهم المراه اللي في بعض الحالات ممكن تاخدهم شي وحده حامله، حيت ما عندهمش شي حاجه زعما ديكوز ولا شي حاجه اللي خايبه، ما عندهمش اضرار، صراحه مزيانين. وبالنسبه حتى للمراه، شي واحد مثلا مريض عنده فقر الدم ولا عنده شي مشكل ديال الصحه ولا سوء في التغذيه، يقدر ياخدهم. وهما شكون ما يقدرش ياخدهم، كاينين فيهم شي وحدين اللي يقدر ياخدهم صحاب السكر، شي حد ديال ديابيتي، كاينين ديال لا ديابيتي، كاينين ديال الناس اللي كيكون عندهم لا طونسيون، يعني فيهم انواع. ولكن ما كيخسروا حتى شي حاجه، هما اباز ديال لي فيتامين الى فينيغ صافي، يعني ما عندهمش شي اضرار سلبيه. هذا من جهه. من جهه واحده اخرى، يعني هاد فيتاتين، هذا فيتاتين هكا سيرو ثاني شويه صعيب، هذا دينافيت، بغيت نوريكم كيف داير من الداخل. هذا داير بحال هكا، هذا جيلي، يعني كيجي شويه قاصح في البلع. بالنسبه للناس اللي بغاو ياخذوا واحد القضيه عاوتاني، شفت بزاف ديال الناس كيسولوا على هاد لي جيلي. بالنسبه للاشخاص اللي يعني ما كيعجبهمش السيرو ولا ما كيرتاحوش فيه، بغاو ياخذوا لي جيلي وكيجيهم قاصح في البلع، عفوا في البلع. كيجيهم قاصح، عندهم هاد لاكورج كيكون واحد شويه واحد المشكل. بالنسبه لهادو ممكن هاد الكبسولات كنحلوهم وكنخويوهم في معلقه ديال دانون يوغورت طبيعي، يكون طبيعي يعني مسوس ما فيه السكريات، وناخذوهم يعني ناخذو مع معلقه من الاحسن هكا باش كيسهل علينا البلع. هذا كيف قلت لكم يقدر ياخذو، يعني كيتعطى للطفل من 3 سنين للفوق، يعني ممكن نعطيوه حتى للاطفال حيت مزيان ليهم وصراحه مفيد للشهيه، ماشي بحال الاخرين بعض الاغلاط اللي كيديروا الناس. يعني زياده على ان الادويه الاخرى ديال لاليرجي وديال الضيقه قاصحين على الكبار، راهم كيف قاصحين على الكبار راه عندهم اضرار كبيره على الاطفال الصغار. يعني بزاف ديال الناس كنشوفهم كياخذوا، بزاف ديال الناس كيمشيو كياخذوا هادوك بحال ابيتين، انتينوريكس، كيف بيرنابول كيف قلنا، كيمشيو كياخذوهم. كيكون دري صغير كياخذوهم ليه زعما باش ينعس، كيعطيوهم ليه بزاف ديال العيالات، بزاف ديال السيدات، بزاف ديال الامهات اللي كيعطوا الناس، والناس اللي كيعطوا الاولاد ديالهم. يعني كتلقى بيبي صغير كتكون خارجه مثلا عندها شي مناسبه ولا شي حاجه، كتمشي كتاخذ ليه ابيتين ولا بيرنابول ولا انتينوريكس، ديجا هو مجهد على القلب ديالو ما غيتحملش، ديجا هو مجهد عليه. هذا من جهه. من جهه اخرى راه ما ينفع حتى شي حاجه، بالعكس غتصدق تبغي دير شي حاجه تصدق تجبد عليها مشاكل كبيره وكبيره. لهذا كنصح اللي بغى ياخذ فواتح الشهيه ياخذ هادو فيتامينات، كيزيدوا شويه في الوزن بالنسبه للبنات اللي بغاو يزادوا في الوزن. هذا غندوي عليه في فيديو ان شاء الله اخر، حيت كاينين فيه بزاف ديال النقاط اللي خصهم يتعالجوا، بزاف ديال النقاط. بزاف ديال الناس كيمشيو ياخذوا بعض الادويه اللي خطيره جدا على الصحه ديالهم. هذوك غندوي عليهم ان شاء الله في الفيديو الماجي. دابا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لابيتي، وبالنسبه للناس اللي عندهم
واحد المشكل تقصف ديال الاظافر، عندهم مشكل في الشعر ديالهم ديما متقصف ليهم، هاد لي سيرو راه مكملات غذائيه فيهم لي مينيرال لي فيتامين، فيهم لا فينيك اللي كتساعد على فتح الشهيه. هادو صراحه من احسن بزاف بزاف، حيت ممكن تعطيهم الناس المسنين، الدراري من 3 سنين للفوق، يعني المراه اللي كترضع ما عندهمش اضرار. كنتمنى ما يكونش الفيديو ديالي طوال عليكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا شويه وما نكونش كثرت عليكم الهضره. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في لاشين. عندكم شي سؤال على اي دواء، على لي ميديكامون، على حتى بالنسبه للمواد التجميل، بالنسبه يعني القناه ديالي ان شاء الله غادي تكون شامله، يعني فيها كل ما يشمل الصحه الجمال، يعني كل شيء. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونتمنى حتى انا نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساوش لي لايك ولي زابوني، ونتمنى تكونوا استفدتوا. ولا عندكم اي سؤال ما تنسوش تكتبوا لي هادشي في لي كومونتير. بغيت عندكم افكار على لي فيديو، اي حاجه انا راه الاشاره ديالكم. في رعايه الله.